يعتبر تخزين البيض من الطرق الأساسية للنجاح في تفريخ البادجي. كما نعلم جميعا فإن الطيور البادجي تضع البيض كل يومين، فعند الفقس تكون هناك فوارق طويلة المدى بين الفرخ الأصغر والفرخ الأكبر، مما سيسبب مشاكل كثيرة في النمو أو في التغذية عند الفراخ. في هذا المقطع إن شاء الله سوف نتحدث عن طريقة التخزين الصحيحة، الحرارة والرطوبة المناسبة لذلك، والعوامل الأخرى الأساسية التي ستضمن فقس أو نمو الفراخ بشكل جيد داخل البيض وخارجه. البادجي كغالب الفصائل الأخرى غالبا ما يقوم بوضع البيض في الفترة الصباحية قبل 9 صباحا أو قبل منتصف اليوم، لذلك الوقت المناسب لجمع البيض وهو التأكد بفحص البياضة عند 9 صباحا وقبل منتصف اليوم. البيض الذي يتم تركه في البياضة وتقوم الأنثى بحضانته لمدة طويلة أطول من 4 أو 6 ساعات، هناك فرص ضئيلة حتى يقوم هذا البيض بالفقس، لأنه بالكاد قد بدأ الجنين أو الأوعية بالتمدد داخل البيضة، فبذلك سوف يبدأ الجنين بالتكون بسبب ارتفاع درجة حرارة البيضة. عندما تقوم بسحب البيض يجب عليك تدوين كل المعطيات الخاصة بتفريخ ذلك الزوج من يوم وضع البيضة، أن البيضة تم تخزينها وتم تعويضها ببيض بلاستيكي أو غير ملقح. تقوم بتكرار هذه العملية مع كل البيض الآخر. ويجب عليكم أن تعلموا أنه يتم تخزين البيض أو دفنه في الحبوب بشكل عمودي، بحيث يكون الجزء المقعر أي الجزء الأكبر من البيضة الذي يحتوي على الكيس الهوائي هو الأعلى وغير مدفون داخل الحبوب، حتى لا تدفئ البيضة وحتى لا يبدأ الجنين بالتكون داخلها. فهو كعملية تجميد تكون البيضة، وتظل صالحة لمدة تتراوح من 7 أيام إلى 12 يوم. لذلك يتم تخزين البيض من البيضة الأولى إلى البيضة الرابعة. هذه المدة تكفي لتخزين البيض. كما تعلمون فإن البادجة تضع البيض كل يومين، فاليوم الأول تضع البيضة الأولى، بعد يومين البيضة الثانية، 4 أيام البيضة الثالثة، 6 أيام البيضة الرابعة. في البيضة الخامسة ستكون قد مرت 8 أيام، لذلك سيتم إعادة البيض كله في اليوم الذي ستضع الأنثى البيضة الخامسة. بالنسبة لطريقة التخزين، فدرجة حرارة الغرفة أو الوعاء الذي يتم تخزين البيض فيه يجب أن تتراوح درجة حرارته ما بين 10 إلى 20 درجة مئوية، والبيض الذي يقل عن 5 أيام يجب أن يتم تخزينه في درجة حرارة ما بين 10 إلى 15 درجة مئوية. يعني كلما كان البيض جديد تم وضعه بفترة أقل يتم خفض درجة الحرارة، يعني تقريبا ل10 درجات. عندما تمر الأيام نقوم برفع درجة الحرارة بشكل متدرج أو نتركها على درجة حرارة منخفضة، فيجب أن تكون درجة الحرارة ما بين 10 إلى 20 درجة مئوية. بالنسبة للرطوبة، الرطوبة يجب أن تكون ما بين 75 إلى 85% لتجنب الجفاف داخل البيضة قبل الحضانة. وأيضا الرطوبة يمكن أن يتم رفعها بسهولة بهوميديفير أي مرطب الجو أو أحواض بها ماء في الغرفة. وغالبا ما يتم الحفاظ على الرطوبة بسهولة في الغرف الباردة، أي
المناطق الرطبة أي البلدان الرطبة، ومن الصعب الحفاظ على الرطوبة في البلدان الحارة آم، كالدول الشرقية. عند التعامل مع البيض يجب التعامل معه بحذر، حيث قد يؤدي التحريك الشديد لتمزق أغشية صفار البيض حتى إذا بقيت القشرة غير تالفة. وكما يجب توخي الحذر أثناء الحضانة أيضا، بحيث يمكن أن يؤدي التورم إلى تمزق الأوعية الدموية، مما يتسبب في نزيف الفرخ حتى الموت داخل البيضة فيموت. ولا تنسوا القيام بتدوين كل شيء تقومون به أو تتعاملون به مع الطيور. فعند إعادة البيض، عند وضع الأنثى للبيضة الخامسة، نقوم بتدوين وضع الأنثى للبيضة الخامسة، وأنه تم إعادة كل البيض وبدأت الحضانة الفعلية عند هذا الزوج. وبعدها يتم البدء بحساب 18 إلى 20 يوم للفقس.